احنا اساس شغلنا احنا بنستخدم الخامات الطبيعيه، ودوت صدف طبيعي بيتم استخراجه من البحر، ودي بتبقى يعتبر هي مواد صلبه اللي بيستخرج منها اللؤلؤ. احنا طبعا الجماعه الصيادين لما بيخرجوه احنا بس يا دوبك بنشتريه منهم، بيكون هو بقى بتنضف من الايه، من اللحميه اللي جوه منه، ونبدا بقى ايه ناخد الاطباق ديت، ايه ناخدها على المكنه بتاعتنا، عشان خاطر هي بتبقى ايه مستخرجه من البحر، فبتبقى ايه بتبقى مراحل شاقه جدا، علشان نظهر جمال الصدف بالمنظر دوت كده. نبدا نظهر ايه جماله ايه قطعه قطعه. بعد ما احنا بنخلص الصنفره كده اهوت، بنبدا نقطع الصدف دوت على مكنه ثانيه، ونقطعه بمقاسات حسب التصميم اللي احنا عايزينه. احنا جينا صممنا عايزين منظر الدايره، منظر الشعيره، منظر المربع. بنبدا نقطع الكلام ده كله على مكنه ثانيه، او نقطعها مرابيع بالمنظر ده كده اهو، عشان نبدا ايه نلزقها. دي مرحله من ضمن المراحل.